نورنا يا باشا من امبابة. انا نورنا يا باشا. اللي استفادوا مني ان شاء الله انه ما يسرحش لمده سنتين ثلاثه، هيختفي بنسبه 80-70%. مفيش مرور ولا لجنه اكلمك عليه. تمام ان شاء الله يعني. بدأنا ان شاء الله. استنى رايك بعد ما اخلص وتقول للناس ايه اللي حصل معاك. صور كده وقول رايك. حاسب صباعك. ده بس. اسلامه اللي تحت ده، الحته اللي تحت دي، الله ينور. الله ينور عليك. ماشي. اللي تحت ده المفروض مفيش علاج. لا عشان التابلو. تابلوه؟ انت مستاهله من التابلوه؟ ما تعرفش تجيب التابلو. لسه كلنا التابلو. هو كان طالع لحد هنا صح؟ ايوه فوق. الله ينور. كان لحد هنا كمان. الله ينور عليك. تسلم ايدك. بس ده مفيش منه خطر يا اسلام؟ والله ما اقدرش اقرر. ما بحبش اقول كلام عايم، بحب اقول كلام واضح. هو بتعالج من جوه بس، ما بتعالجش من بره؟ جوه بس، لان الطبقه المشروخه هي اللي جوه. اللي اتخبطت الطبقه الضعيفه واتشرخت هي الطبقه اللي جوه. باين ولا مش باين؟ لا هنا كده الله ينور. لا كده الله ينور. ارتفع بنسبه كويسه؟ لا الله ينور. فوق 90%. ربنا يخليك. الله يبارك. نورت.